بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على لو سيركوي دو ديماراج. ليليمون برينسيبال نتاعو اللي هو لو ديمارور. كيفاش كيخدم هذا لو ديمارور وعلاش عندنا هذا لو ديمارور هو الشيء اللي غادي نشوفوه اليوم. دونك هذا لو ديمارور خاص باش درناه باش il fait tourner notre moteur thermique au début. Le moteur thermique au début il يشد le relais ويخدم sous forme le cycle thermodynamique de Bodrocha نتاعو اللي هو admission, compression, explosion et échappement. Le démarreur, c'est un moteur électrique. Donc un moteur électrique خصو une énergie électrique. فين كاينه في لا باتري اللي ستوكينا فيها الانرجي الكتريك من كان الموتور مارش مثلا. وهاد لو ديمارور كنتحكموا فيه حنا لو كونديكتور. دونك الا بغيت نقلع اللوطو او لا ما نقلعش اللوطو. دونك le démarreur il sert à transformer une énergie électrique en énergie mécanique afin de démarrer le moteur thermique. باش يخدم خصو في لونطري une énergie électrique كيعطينا في لا سورتي une énergie mécanique avec un peu de chaleur avec un peu de bruit. Après les commandes اللي عنده شكون اللي كيكوموندي في هاد الديمارور هما حنا. انا مثلا je suis le conducteur donc l'action تاعي هي اللي غادي تكومونديه. ainsi le couple résistant donc le couple résistant du moteur كي يأثر على لو ديمارور دونك داخل في لا كوموند نتاع لو ديمارور. هاد لو ديمارور كيتكون من لو ني لا فورشيت le noyau plongeur, le solénoïde, le plateau porte-balai, la carcasse, l'induit et le lanceur. Donc, مجموعة نتاع les éléments اللي فيهم des éléments électriques, des éléments mécaniques. غادي هاد لو ديمارور اللي راه هنايا مفركت غادي حنايا نحاولوا نجمعوا هاد لي زيليمون في 3 زيليمون اللي هما la première chose هي le moteur thermique. Le moteur électrique. La deuxième chose, le solénoïde ou les relais ou les contacteurs électromagnétiques. Chacun qui fait ce qu'il se met. Ou la troisième partie, il y a la partie mécanique, le démarreur interne, il y a le lanceur ou le pignon, etc. Donc, باش نفهموا الديمارور هذا الدرس تاع الديمارور غادي يكون طويل شويه دونك غادي نحاولوا نقسموه. دونك باش غادي نفهموه خصنا نعرفوا واش هو ان كونتاكتور الكترومagnétique او واش هو ان رولي. مثلا في الصوره هنا هي لا بارتي كوموند نتاع لو موتور نتاع لو ديمارور نتاعنا. دونك كنشوفوا بلي عندنا مثلا دو زونغولمون. هاد لي زونغولمون هما دو بوبين. دونك عندنا ان بوبين دو مانتيان اي ان بوبين دو رابيل. كيفاش كيخدموا غادي نشوفهم في لا فيديو الجايه ان شاء الله. مي على لا دروات نتاع هاد لو شيما تاعنا كنشوفوا بلي عندنا اون بورن بلوس باتري. دونك واحد الخيط غليظ اللي كيجي من الباتري ديريكتومون فير لو ديمارور. وعندي ان كونتاكت اللي كيتحل ويتبلع. دونك هذيك بحال الباب باش فين يمشي باش يمشي اليمونتي لي لو موتور. دونك شكون اللي كيكوموندي لي هذاك لو كونتاكت سي لو رولي. سي لا بوبين من كتاكسيتا كيتكريا ان بتي شون مانيتيك اللي غادي يدفع او لا. هذه مثلا في لو رولي هنا عندي دي تيج اللي غادي هذاك لا تيج من لو رولي يكري شون مانيتيك. لا تيج غادي تمشي تدفع لو كونتاكت نتاعنا. غادي نشوفوا هادشي في لي فاز ديتاي نتاع لو مود دو فونكسيونمون تاع لو ديمارور في لا فيديو الجايه. مي غير بغيت نقول باللي هاد لا بارتي كوموند اللي كيتحكموا فيها لي رولي خصنا نفهموها مزيان باش في لا بارتي الجايه ان شاء الله نفهموا مزيان لي فاز نتاع لو ديماراج نتاع لو ديمارور. دونك هنا كنشوفوا لو موتور الكتريك. لو موتور الكتريك هنا فيغ لو هو في هاد لا بارتي هادي. هذا بلوس باتري فينون دي رولي. دونك هذا هو لا بارتي اللي جايه من هنايا. دونك هادي كي كتبلع كتجيب لو بلوس فيغ لتحت. دونك نورمالمون لا بارتي كوموند كي شفنا لو سيلونويد في الديمارور جاي الفوق و لو ديمارور لو موتور الكتريك جاي لتحت. دونك هنا كيفوت له لو بلوس كيفوت لو بلوس مع لو بوبيناج نتاع الموتور نتاعنا حتى لهاد الشربونه هادي. دونك هنا
le collecteur نتاعنا و après la masse. Donc il a وصل الموتور alimentant le plus ou la masse, c'est-à-dire غادي يدور لان واحد لو ديسبوزيتيف اللي خدام كورون كونتينيو تعطيه لو بلوس تعطيه لا ماس غادي يفونكسيوني بويسك هذا سي ان موتور غادي يدور. الوغ اون جينيرال في لا فيزيون تاعنا هي هذه. غادي نشوفوا لي فاز في لا فيديو الجايه ان شاء الله، لي فاز دو ديماراج. دونك لو ديماراج كما قلنا يتكون من لا بارتي كوموند اللي فيها دو رولي، ان رولي دو مانتيان et un relais d'appel. Après عندنا لا بارتي موتور الكتريك، و après عندنا لا بارتي ميكانيك اللي فيها لو بينيون وفيها لا فورشيت، وهذا الشيء كيتسمى لو لونسور اللي غادي يلونسي لنا الدوران فيغ لو فولون موتور. دونك حنا قلنا اول حاجه غادي نفهموها هي لو رولي. غادي نمشيو نشوفوا دابا كيفاش كيخدم ان رولي. كنشوفوا هنا ان شيما اللي صاوبتو غير باش نحاولوا نفهموا. دونك واش فيه هذا الشيما هذا؟ فيه ان موتور، فيه اون بوبين، عندي ان رولي، عندي لا البوطون هنايا اللي هو الكونتاكت مثلا، ودرت جوج نتاع لي زومبيرمتر باش غادي نفهموا. هنا سي الباتري، سي لا باتري نتاعنا دونك 12 فولت. لو رولي هو عباره عن دو بارتي، اون بارتي كوموند و اون بارتي بويسونس. لا بارتي كوموند هي اللي كتكون فير لوتيليزاتور في الاتجاه نتاعي انا. دونك انايا مثلا كيكونوا فيها خيطان رقاق ولا شي حاجه باش نكوموندي واحد الحاجه من بعيد. يعني مثلا لو ديمارور راه في الجهه تاع الموتور، وانا باش غادي نديماري لا فواتور نتاعي راني في لاكيس، راني لداخل. دونك غادي ندور الساروت. دونك هذه هي ليدي انني نكوموندي واحد الحاجه اللي كتكونسومي كورون كبير اللي هو لو موتور تاع الديمارور اترافير واحد الخيطان صغار مثلا غير دي بتي فيل. دونك غادي نشوفوا هنايا، غادي جو في لونسي لا سيمولاسيون وغادي نشوفوا لا بارتي كوموند شحال كتكونسومي في الكورون، ولا بارتي بويسونس مثلا هنايا شحال كتكونسومي في الكورون ونشوف. الوغ هنا ما كاين حتى شي حاجه. دونك غادي ناليمونتي لا بوبين. من غادي ناليمونتي هاد لا بوبين، من غادي نجيب لها البلوس لان لا بوبين ديجا راه عندها لا ماس، من غادي نجيب لها لو بلوس هنا غادي تاكسيتا. كي غادي تاكسيتا غادي تجبد هاد لو كونتاكت، تكري ان شو مانيتيك اللي غادي يجبد. شو مانيتيك هو بحال كيما المغناطيس، غادي يجبد لو كونتاكت. دونك لا اوب كيجبد لو كونتاكت والموتور نتاعي بدا كيدور لان اليمونتيتو تاع الموتور نتاعي اليمونتيتو بالبلوس وراه عنده لا ماس ديجا واجده. هنا كنشوفوا باللي لو كورون كونسومي في الجهه نتاع لا بوبين هو 50 ملي امبير. باغ كونطخ في لا بارتي بويسونس 992 ملي امبير. دونك 992 مع 50 راه فرق نتاع فوا 20 فوا 20 مره. دونك سي بور سا كنديرو les relais باش كنكومونديو. Donc les relais ils servent à commander une puissance à travers une commande. Donc le relais il commande un grand courant à travers un petit courant. Donc فيها protection ليا ولي ديسبوزيتيف وما غاديش نكثر الخيطان. مثلا تخيل نتا واحد الخيط غليظ غادي يمشي من الكونتاكتور تاع اللوطون تاعي تاع لا فواتور تاعي حتى لو موتور. لا دونك انا مثلا الخيط الغليظ يمشي غير الباتري للديماغور. دونك عندي شحال جو سي با متر ونص، و ابري الشيء الاخر غير دي بتي فيل. دونك الدرس نتاع اليوم غادي نكملوه هنايا. لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نهضروا على لي فاز دو فونكسيونمون تاع لو ديماغور. على بروشين ان شاء الله.